كسر الباب وفوت. ها شرف، هي فتحت، فوت وما في غير الحريم جوا، ويلي بيغلط معهم يا ويله ويا سواد ليله. عسكر. عسكر، فتشوا البيت بسرعة. بيت النضال. شو هالحكي؟ يكونوا بدهم يعملوا كبسة على الزينة. بدنا نتصرف خالي. زيك زيك. دير بالك خالي، ما تنسى. سيدي ما لقينا حدا بالغرف. سيدي ما لقينا حدا. شفت شلون؟ قلت لك ما في حدا، كلياتنا هون نحن نسوان. عسكر! وراي. شو يا فاروق؟ ما لقيته جوا؟ لك شو عم تحكي انت؟ لك انا متاكد انه جوا، لك انا شفته بعيوني هدول. لك عم اقول لك فتشت البيت كله ما في غير الحريم. ايوه وتاكدت انه الحريم. شو؟ زيبة انت لازم تهرب بسرعة. كلامه مزبوط، لا تضيع وقت، بسرعة القصة ما بدها وقفة. هرب؟ لك بعدني من وشي. أنا لازم أتأكد إنه كلكم نسوان. شو؟ بدك تكشف على الحريم؟ والله بلم عليك الخلايق. نفسوا أحسن ما خرطشكم كلياتكم. ولك هيك ما بصير، ما بصير. وهي أنا حرمة، صدقت؟ أنا الزيبق، بس لا تقرب على الحريم. أنا شو بدي بالحريم؟ لك أنا ما بدي غيرك. لك والله، والله واللي اسمه الله، لخليك تندم على اليوم اللي خلقت فيه وفتحت عيونك وشفت وش الميمي. عسكر! جيبوه!